إلا هو. الو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. بخير؟ بخير. الله يحفظك، عطيني النمرة ديالك معلم عدنان. ايه. الله يحفظك، قال لي نعم سيدي، شكر المحل ديالكم نعم سيدي ديال تاكزات، وقال لي عندكم الجودة والتضخيم. اسيدي مرحبا، امر اللي خبيتوه موجود. مرحبا الله يحفظك. دابا عندي شي ضياف خاصين متنوعين، بغيت ندير لهم شي عشاء يكون متورخ، فهمتيني، كل واحد على حساب الذوق ديالو. سيدي كلشي موجود، اللي ما عندنا شي نحضروها. دابا واحد المجموعة سي سعيد. اسيدي. بغيت ندير لها الله يرحم باك شي خروف ديال الغنمي تكون عنده شي عامين. عامين؟ دبر ليا فيه السقيطه ديالو. غادي تيصوصيها، غادي تحيد منها العظام ياك. ايه. وغادي تعمرها لي الله يخليك بداك القنفود. اش هذه الهضرة المعقولة ولا التسلية هذه؟ اش هذا؟ واش حنايا في الغابة هنا جالسين؟ راه تنبيعو ونشريو اسيدي، واش حنا التسلية؟ ايوا منين نجيبوك القنفود؟ حداك تما شي سوق دبر لينا فيه. دابا هما تشهاو هاد القنفود، قال لك اللحم ديالو سخونة مع الشتوى وبغاو هاد الشيء وهادي. الا لقيتي شي 20 ولا شي 30 ان شاء الله راه عمرنا بها هذيك السقيطه. وما بالنسبة للفلوس راه غادي نطلع حنا ما عندناش المشكل. راه يفتح عليك هاد الشيء الثمن شي شوية زايد. دوك العظام اللي غادي تحيد ليا من دوك السقيطه غادي تقردهم ليا وتنشرهم الله يرحم باك. دابا عندنا واحد السيدة ما كتاكل لا لحم دجاج لا والو، عزيز على هذوك المخاخ، فهاد البلية هادي كتسرط هذوك المخاخ ديال الغنمي، هذوك العظام غتنشرهم وتقردهم، والطباخه راه غادي تطيبهم لها بدوك القوام ديالهم باش كتاكلهم. صافي. العظام ديال الخروف؟ اللي غادي تحيد من السقيطه. ديروا لهم الشرموله ايضا ويتصوبوا بحال القديد. عرفتي شحال تحرك هاد القضية؟ شحال تقريبا؟ نجمع لك الحساب. الفلوس كاع ما تضرب فيهم الحسبة، سمعتيني؟ القضية. الفلوس بلا ما تضرب الحسبة، انا غادي نطلع فيك. كتصاوب الخليعة المعلم سعيد ياك؟ ايه كاين موجود واجد ناضي. بغيت واحد 4 كيلو ديال الخليع ديال الدجاج البلدي. الدجاج البلدي؟ لا هو الدجاج الرومي هذا ماشي الدجاج البلدي. واش كاين شي خليع بالدجاج؟ واش كتهضر معقول ولا كتفلى؟ ما كنتفلاش، هما راه ماشي باغيين ديال البكري. هاد الناس هادو مغاربة ولا منين؟ ايه جايين من على برا، هما راه دابا عندهم هاد الخليع ديال الدجاج البلدي تما في بلادهم. دابا انت مجيت من ما عيط ليا، مجيت من؟ قلت لك مجيت المعلم عدنان، ولا عطيني النمرة ديالك، قال لي راه يطلع فيك. غادي توصل لي الله يرحم باك على سميتو باش ما كان على شي 100 طير ديال الزرزور عندكم تما. 100 ديال اش؟ ديال الزرزور راه موجود دابا مع الزيتون. دابا واش هادي هضره ولا تفليه؟ واش حنا من الخروف د عامين للزرزور؟ الطباخه راه غادي تكلف بهم، دبر لي على شي 30 فرخ ولا 40. واش دابا انت راه كتهضر معقول ولا كتفلح؟ حنا الناس كيعيطوا لنا في commande كنديروا لهم المسائل ديالهم، انت كتعيط لنا كتفلى معانا. انا ما عندكش هذا، توجد لي شي 8 كيلو ديال الباولو ديال بالالا. بالالا يا وجه بالالا، واش دابا انت مضيع لي في الوقت ديالي؟ بغيت شي 2 كيلو ديال اللسان ديال الجمل، الا لقيتي ليا تخمروا ليا بالثومه والبصله والقزبور معدنوس تما نجي نتقدى من عندك. الا هو اللسان ديال سير خليني ساكت. بالله من الشيطان الرجيم. المعلم نسألك. الو. قطعتي علينا. انا بيا معاك ليا ونعيط الله. انا واش كنديروا اللسان د الحمار. حاشاك زعما ما فهمتكش انا كاع علاش كتهضر معايا بحال هكا. حاشاك، راه انت اللي باين حمار خدام تتحمل عليا. واش كاين شي خليع ديال الدجاج البلدي؟ الله يخلي عليك الراس ان شاء الله. ما لقيتيش غالية بن الشيفا الاخر. يلا سلاح عليا حيد بالك. اقول لي واش ما صوبه ولدي الله يرضي عليك ديك الكيلو. عطلتي لنا التليفون، عطلتينا على ال client. راه الا قبضتك غادي نشق لباباك راسك بهاد المقده هادي اللي في يدي. سير عندك شي شغل تقضيه بن الشيفا الاخر. كنت تحشم وسير تنعس، عندك شي شغل تقضيه. واش ما خدام ما ردام؟ ترى هو الخدمة ديالي دابا هاد موكا هادي ما نلقاش عندك شي موكا مبخره. الله يبخر لك الراس ويموك لك الراس. الا كنتي راجل اجي عندي لباب المحل. ها هو الدري شو شي خرج ما يموكش لبابك داك الراس بهاد العصا هادي، بلا ما نخدمو مع باباك الجناوه ونديرو قديد. على انتم فين كاينين؟ فين جا عندك؟ فين كاين جا عندكم؟ الله يجيك في العظام ان شاء الله. واش ما عندكش غار؟ واش بصح قالوا لي كتحيد الديار وكتحيد الفزعه والجعره؟ الله يجعر لك اللسان ان شاء الله في هذه الليلة هذه كيف بغيتي تبعد منا. سير اسيدي خلينا نقضيو الغرض، سير خلينا نقضيو الغرض. الله يجازيك بخير. قبل ما غادي تخرج مني الحامض يا بن الشيفا الاخر.